كل الناس بتريد تطلع تلبس ال outfit، قصي محبوب الوحيد من يطلع يلبس outfit. الالوان اللي اختارها للقوط والاربطه ما تلقاها حتى باخر قطعه بالدرزن. والدليل صوره ال profile مالته مال تويتر تبين لك هو شلون ليبرالي محافظ، ليبرالي بالقاط بس محافظ باختيار الاربطه الذوقسز. تحسه طاب تحدي ويا نفسه، حاط عجله الالوان بصف الكنتور يفرها وش يطلع يتحدى نفسه ويلبس ويطلع. يعني وين اكو ليبرالي محافظ يلبس هيك رباط على هيك ستره ويضحك هاي الضحكة وقدامه هيك صينية هبيط وبصف ابراهيم الصميدعي؟ اتكرم على الليبرالية المحافظة.